Good morning. صباح الخير. يا مرحبا. طبعا احنا في القصيم في ضيافة تفاصيل، بس ليه حاطين مشهور؟ وين النجم؟ وين هذا؟ هم عنده احترام على دين. اضافات يا اخي. كنت تستاهل اكثر بس خلاص بعد تكفي. Good morning ابو صلوح. يا مرحبا. وهذه خيمة منو؟ التاجر والاستشارات التجارية. هذا هو. اثنين. انت تاجر على ايش؟ عنده شاليه. شاليه. وانت معاهم في التاجر؟ انت هنا؟ لا مو في انا ذا. ها يبا انت وين؟ انت بتهرب من المسميات الثانية، لان تفاصيل مغسمين لنا الدنيا. ان مسوينهم تخصصات، كل خيمة ولها تخصص. مثلا هنا الشخير. انت مع الشخير؟ هنا خيمة الشخير. لا إله إلا الله. Good morning. ولد عمي. صباح الخير. Good morning. Good morning. Good morning ولد عمي. قم. لا إله إلا يلا قم قم قم، ورانا شغل. ايه قم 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 سلمان، يلا. هذا من جماعة شخير. هذا اللي عيشني في رعب امس. اي والله. وديزل. صباح الخير. Good morning. Good morning. Good morning يا عم ديزل. Good morning. حر ها؟ حر والله. جو بريدة مو غريب شوية يعني، بس حر داخل الخيمة طبعا. الزبدة انك تنام انت ميت برد، تصحى الدنيا حر. يلا ما قمت انت، يلا قم، لان احتمال اشوف لك واحد هنا حق نياك. قم قم يلا. احنا نروح السوق امتى؟ ها؟ نروح السوق امتى؟ نروح السوق. السويش الغنم عشان نجيب رشين. نجيب رشيد وين؟ انا جاي هنا على اساس ايه؟ طيب خلنا الحين احنا قم، الحين عندنا شغل. قم بعدين باقي خيمة، امشي. باقي خيمة، باقي الحين خيمة شوشو الأوزان الثقيلة. لا إله إلا الله. ما شاء الله. ما صار يمشي بوحدة، صار يمشي بثنتين. احتياطي. احتياطي لشنو؟ للبخور. للبخور. يلا قم صباح الخير يا قم. لا إله إلا الله. صباح الخير يا عمي. Good morning. وشوال. جاي انت؟ صباح الخير. عبد الرحمن يلا قم. يلا انت يا ابوي خليت فيه، يلا انت قم يا عمري قم. داخل في وجهي يا اخوي. انت ايش فيك انت يا اخوي؟ اصحيت. اي تصحيني يا اخوي؟ الناس اللي عندها خصوصيه يا اخوي. ايش فيك؟ شلون خصوصية يعني؟
خصوصية تدخل في وجهي على طول كاميرا. يعني المفروض انه مال هذا ها؟ اي يا اخوي. المعذرة هذا منو بعد؟ قم جايين ننام احنا قم. جاي نتعذب وياه والله العظيم. كيف؟ اخي ينادي امه وهو نايم انا. بوري من النوع اللي يسولف. يما شلون؟ فكر نايم بيت اهله. شو يقول؟ يما نادي امك انت يا اخوي. عمرك 59 قاعد تنادي امك. بعد من اللي اوزان ثقيله؟ ابو عبد الله. هذا بس يعني الوزن الثقيل من فوق يا عمري. يلا قوموا يبا يلا. خلاص نطلع برا. ورانا شغل يبا قم. ماشي يابا. يلا يلا هيك. فيك انت. يلا لكم دقيقة وربع. ربع ولا الربع ده؟ انه هي دقيقة كفاية. يلا. اوه صباح الخير ابو ناصر. هنا خيمة الضحك والوناسة ها؟ ابو ناصر مقسم لنا تقسم الدنيا وجايبنا في مكان هو بين البر والنخل. شوف تجلس هنا شوف ما شاء الله تبارك الله نخل وحوالينا كله بر. هذه اسمها زقزقة العصافير. ايه اللي تسمع به ما تشوفها هنا تشوفها. ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. بس جوكم شوي غريب. شلون؟ تنام بردان تصحى حران. والله جد او يمكن من الخيمة لانها يمكن تخزن حرارة وكذا الصباح تصلح ثاني. لا والله بس نقصنا بحر. لا والله جد يعني غريب شوي هذا. برا الجو حلو. يا مرحبا حنا في بريدة في ضيافة تفاصيل اللغة الإنجليزية، تفاصيل تطوير الذات، تفاصيل تطوير النفس، تفاصيل الاستثمار في الإنسان.